انتوا شوفوا طلباتكم ايه بالراحه واللي انتوا عايزينه. المعلمين اديني ورقه، انا جات لي ورقه خلاص جابها لي معلم عن اولياء الامور، انا عايز ورقه من المعلمين عن المعلمين. احنا موجودين خلاص قدمها لحضرتك استاذ محمد. طيب ماشي نمره واحد. نمره اتنين يعني اخر حاجه بنفكر فيها ان احنا نضر المنطقه. لما مين الولاد اللي دخل المدرسه دي؟ ولاد مين؟ مش ولاد الاهالي ولا مش ولاد الاهالي؟ لا مش من هنا يا صوت الوزير، مش من هنا حضرتك، مش من هنا، مش من هنا خالص.